Good morning everybody, how are you today? I hope that everything is fine with you. And this is our garden. It's fantastic. شوفوا ما أحلى عسل راعي. فتحوا عشان الشتاء. أنا بحس حالي إن أنا بالجنة لما بنزل على جنينة، بحس إنه هيدي مملكتي وما بيهمني شي تاني ولا بيهمني أي شي تاني. صوت العصافير لوحده بالنسبة لإلي حياة وأمل. خلونا نفرح بالأشياء الصغيرة لأنه عن جد هي أساسات الحياة.